يا مفرق الطلح سلم لي على صعده، سلام عبر البنادق من ليوه الجوف، الصاع صاعين والهجمات مرتدة، والعين بالعين والحسبه على المكشوف، سيوف همدان واصحاب النقا كنده، وحوش ما يعتريها في الشداد الخوف، في الزلزلة والزمر والطور والسجده، صفات الابطال يا خارج عن المألوف، برق السواعق تلامه والخبر بعده، بالميمطه والمعدل والكلاشنكوف، هيم البشاير على رازع كم رعده، وفوق مران بايمطر على الملقوف، الوعد قدام زاد الصبر عن حده، والثار يا نفس ثاير للي قام الهوف، احنا رجال الوفاء للحسم والشدة، ما نطرب الا على النابال والشاخوف. الخاتمة والكلام الفصل والزبده، قريب عبد الملك في سلسلة معطوف، طافت شهور المسيرة فترة العدة، اخر فصول البدع بنيانها المرصوف، اخر فصول البدع بنيانها المرصوف. وسلامتكم.